الناس اللي يروحوا بصموا، خرج لهم القبول، جابوا rendez-vous وجا الوقت تاع ال rendez-vous وراحوا باش يبصموا، خاصك ضروري تبعث لهم ال résolution، قلت لك résolution هذيك تاع la sécurité sociale باللي راك alta، justificante باللي راك alta عند la seguridad social. كيفاش تبعتها لهم؟ تبعتها لل site ولا ال Gmail تاع la extranjería. هذيك البرية اللي يبعتوها لك للدار تاع القبول، resolución، فيها كلش، فيها كلش، شا غادي تدي لهم وراقي وشا غادي تبعت لهم. هذيك تاع la seguridad social، تاع الضمان الاجتماعي باللي راك مسوري، هذيك تبعتها لهم par Gmail. بزاف ناس، يعني تقريبا الاغلبية اللي راهم يروحوا راهم يردوهم. علاش؟ ما يقراوش واش كاين في البريه. ça y est، ها هو الاخو صاحبي راح وردوه وقال له بزاف ناس، الاغلبية رانا ردوهم، ماكش وحدك. هذا طاح في ناس ملاح، قال له ابعتها، خرج ابعتها، وإلا لقيت البلاص من بعد عاود ولي، الا لقينا كاش hueco ولا حاجة ندخلوك، كاش بلاصة في الوسط ندخلوك. وكما كان الحال. المهم خاوتي، ما ديروش الغلطة تضيعوا وقتكم. الانسان شحال راه يضيع، شحال راه باش يلقى ال rendez-vous، شهرين ولا ما على باليش باش تلقى ال rendez-vous، ومن بعد تقعد القارع باش تجي الموعد تاع ال rendez-vous تاعك، ومن بعد كي يجي ال rendez-vous وتروح باش تبصم يردوك. ولهذا ما ديرش الغلطة اللي يديروها بزاف ناس. اقرا واش عندك في البرية ولا دفع بالمحامي. تحياتنا خاوتي، ربي يحفظكم والسلام عليكم.